السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، جيت لكم بالجديد في القفطان المغربي الخفيف والتكشيطه المغربية. فكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ندوزو لهذا الموديل هذا. كيف كتشوفوا هذا الموديل اللي كيجي بزواق المعلم والعقيدات نص طوق، زواق المعلم حتى في الكميمات. كيجي هذا القفيطين مع المجدول ديالو. كيف كتشوفوا الكميمات مدخلين عليهم ثوب اخر مزوق، نفس الثوب اللي كاين في الكميمات كاين في المجدول. نفس الموديل كيختلف غير اللون ديال زواق المعلم. وهذا الموديل هذا اللي كيجي بالطرز والعقيق، العقيدات حتى لتحت بجوج لوينات، قفيطين مع المجدول ديالو. وهذا الموديل هذا حتى هو بزواق المعلم مع العقيق كيف كتشوفوا. هذا الموديل هذا حتى هو بجوهره اللي كتجي هكا مزوقه، زواق المعلم والعقيدات نص طوق، حتى هو كيجي مع المجدول ديالو. وهذا القفطان هذا اللي كيجي هكا قفيطين هماوي، كيجي بسفيفه ديال الحصيرة، قفيطين العريسات كيف كتشوفوا. هو بقطعه واحدة ولكن كيجي فخم. هذا القفطان هذا مخدوم بثوب deux faces، يعني عنده جوج جهات. كيف كتشوفوا هذا القفطان هذا قفطان خفيف اللي كيجي بالعقيدات بجوج لوينات حتى لتحت، كيجي بالعقيق ديال المراية. وهذا الموديل هذا هو تكشيطه اللي كتجي هكا مشارجيه بالعقيق. الناس اللي كيعجبهم الموديلات اللي كتكون مشارجيه بالعقيق، فهذا الموديل هذا زوين. شوفوا تناسق الالوان، يعني الاحمر مع الالوان ديال العقيق الازرق والذهبي، جاو غزالين. هذا الموديل هذا حتى هو فحال الموديل السابق، يعني خفيف، كيجي هكا بالعقيدات بجوج تلوينات وكيجي بالمجدول. وهذا الموديل هذا اللي كيجي هكا كيجي simple في نفس الوقت انيق، يعني ديال التعارف او الخطبة، كيجي بزواق المعلم. هذا الموديل هذا اللي كيجي بالطرز والعقيق والاخضر مع البنفسجي، جا رائع صراحة. هذا الموديل هذا اللي كيجي هكا بهاد الفصاله évasé، وكيجي بالكم ديال الجرس، كيجي هكا بالعقيق، موديل انيق. وهذا الموديل هذا اللي كيجي بزواق المعلم والمجدول. وهذا الموديل هذا اللي كيجي بجوهره بزواق المعلم والعقيق. هذا الموديل هذا déjà حطيت منه بزاف. وهذا الموديل هذا هو قندوره بزواق المعلم اللي كتجي هكا بعده اشكال، اثواب صيفية، لوينات مبهجه ديال الصيف. الموديل. وهذا الموديل هذا اللي كيجي هكا بقطعتين، القطعة الفوقانيه محلولة، قفيطين خفيف بزواق المعلم والمجدول. هذا القفطان هذا حتى هو كيجي هكا بزواق المعلم. والمجدول كيف كتشوفوا. هذا القفطان حتى هو يليق الخطبة او التعارف. وهذا الموديل هذا اللي كيجي كذلك بقطعتين والقطعه الفوقانيه محلولة كيف كتشوفوا. هذا هو الموديل ديال هاد السنة، يعني اللي دارج هاد السنة هذه بزاف. كيجي هكا، تقدروا تلبسوا القطعة التحتانيه بوحدها او تلبسوهم بجوج. وهذا الموديل هذا هو تكشيطه مغربية بالعقيق كيف كتشوفوا. فنخليكم تشوفوا باقي الموديلات. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتخليوا لي لايك، تشتركوا في القناة. نخليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.